والله الحمد لله، الحمد لله يا ربي لك الحمد والشكر. تتويج تعب نتاع عام كامل، الحمد لله توجنا اليوم بالتعب نتاعنا بال titre هذا، وان شاء الله ديما فرحانين ان شاء الله. وين راهو دالي هداف معناتها؟ والله الحمد لله، الناس الكل قاعدين نخدموا على رواحنا، الناس الكل قاعدين نماركيو وكهو، ان شاء الله من حسن الى احسن وكهو. مازالوا deux titres تو ان شاء الله، Super Coupe وكاس تونس. والله pour le moment اليوم نفرحوا شوية ميسالش بال titre نتاعنا، ومن غدوه ان شاء الله نبداو نحضروا الماتشات الجايين نتاعنا، وان شاء الله ان شاء الله فما كان الخير ان شاء الله.